السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول درا في بعض كينك تتحتني تنتوك بكنا جسيني أرسي راجوي راجي مسحسه. أتم وزارة وكل هو يسقط الرا عندنا تكين فكك وزارة لكو دولة أبو تنال أفيرسي هني ملولتي بوستي بدل يسيد مريه أرحبال إتجينا أرحيه ربها إنك تنوكي أتلينا دولة أبو كوسوتين داجي مسحسه راجع ديفكوتوي أرسي راجو جبوتي كعافية ملاك يا محمد ورسم ديريجي تامقفني أمريكا كواشنطن فرها هايستي ملاك توكي فرها وكله عافية وزارة تكتد تادي مكابه أن دكتور صالح بنوي تترابكي كنت نحكادكو مدام نور عبد فرح أكيني لوكو قدم أتمقفني هدفع عالم بنكي سعولت اللي هي توكي العافية ودرو معرلي ينسيت اللوكا بتكي فانتالو دابسانم أكيني توكل لك فهني كلمة أرحيه عالم بنكيه سعولته كل شيء قد أكن جحس من جود الأسنة جبتي حكومة حتو إلا بناها ينيكل أكيد كعالم بنك ناقة الكختار جينا رجع يندل راح دقوه كدم حالتها تنكادك عافية وزارتها أجت لا ينتك عافية حاجة كل شيء باسيسونه أبتهتني تنجحلوت مجو وادل جبا تسجل نمد عالم بنك أبنتها أساسا فردين تهتني تن أكراروي بابسيد ستهيجتها بوشتينيه تنكادك ماليا حد الفردين متم راحت اللي هون لعناه نجورتي أكن يدرك ينميه أيدا كاكناي توكل كادك عافية حاجة وجه هاي تما دببل أبونه هو أما جو دم ما أكن يدي بوستين ميكلا كادك تونا هجد بابنا كي حياة عافية وزارة الجري وكتول تنينت أكن ملاك كم فوحة مكسيه كن اللي هدي جاب ما أرسل أقول كوتو كلا هني هنداغو توجه حقتك جبوتيهم منو هبه إسماعيل عمر قال لي أجت العنداني تاي عنداني تاي تامسي ناحيتي حلوة هيها تام حل جياناها كلهم أجت اللسامي بري طوكيو في إنجيل جيسي سنة تردمي تنتم ملك كعسموكو أسا كنا تام ملك هن عثمان إبراهيم روبلي سنيمة دبل عنداني تا كان فكك ملكها إنه يمسك دلي حسن محمد كامله دعو أبيه أتودع العنداني تملك يمتي معرله هنغارواي عنداني تسر مان الكل سهجا أكني إدي ولا لين ما أتمان جرى ونما وزارة تكنكيه مجلس علتي إدتنجلكها أبلو هايتنينا هتوكل تمام ملاك نهرك يابيه إيه مشترع اللوكوسين اللي هي هنكل أيوه ديوتين ميه كل سلك الدقيا يانم إيه كتايسيه مرحول بارو هباس يا سي عنداني تحاجي دا عن رفيق باسي سنم تدوم مكتول تنين تبرد إيه أكاسيسه مسني كي وزارة التاميت يهني يمر إنكي بارو هبا عاو كيبونه أكيبونه كاتونا هقولجروه يعني معدوش تا ينفعني عندها تحت أنا معي تو دفينة معيه نما منستير ستة رأس وقتيه معين ستة فن إشي سني مرنكيه دا يوسيني وده بيني مي ستة لوك تام تانا أتام بسوهانا أنا في بيانا هاي تام منستير لي بيرو تاني وبيرو عندنا تها هم بيروي عندنا تها داغو تهم فدنت بيروي تام اللي تنيكي تام اللي جورن اللي دودنا ناي تام اللي سيرانا ناي تهي منكيه تا انفورماسيون تداغي سيدال غحم فدنتا يا نمل غبكليني نما ميستري مرينكي ويسراي ستا عقلكا تحاجدي كهيسنان انها عندنا تا ويسر يفو اللي هي انداغو خيني ديغل هي انداغو خيني ميدي غبكليني هي نارسيدا فيناي دفيناني غرخ راعيلي كل عشي تابلين يني ويسر مري مرحتك مري مر عقلكا عندنا تلم في عنان لا تعمتنو أتمكن ليابك سكتين عندني تاكين فكك وزارتك إنك تني لوني سينها إنه يمسك دلي موسى محمد أكنيه عندني تسر ماني وجه تانكي عندني تامسي ناحيتي حلوة هي حل جناها أو يسكت الكادو حياه من جواد الكين تجري تاملكين كلسونه ملاكي مكوه عندني تاكين فكك ملاكي تونه كادوكو أتام ملاك أكني تمكن لي ملاكي مكوه دفينا أتلم أرسل وقته كله هني هندا وقته واحد تكي بديسا هيدا حيري قبت لي تاني دايجرتي كتل إدي هاي تانا أساكونا تسري وقت تامك أبنجر عن رفيق باسي سنام كي كلها بدل أيون تتجراه ينجد بابنا سيسك حل جانم تدوم ملك أكسموكو معرلي أيدا كان يجرتكو تو عندك سيسك حتو جري سهتن إدى تبك سجيني كل حبوتو مقتين مه عفايدا درالي كمبل جرسي عفايدا أرحيه من رأيتو كيمان سفيتين ملكها إنو يمسك دلي موسى محمد أحمد جباك أتكيه أتمايدا كان إيطاليا كميليتر عندي أكني كني تبك سكت تمكن إيطاليا كوسيت ملاك تنا إليزابيتا ترينتا أكني معرلتن إرجاها فوحت أنوكو تميت تنمي يعرم عجرا يكون نبلي كنت أبي ملاك توكلي
بدل مراكب ما كيسه تنيتان شفتوتي صدوه أبانا هيرين جحلو كل تنينا أكن كادو كين تبغ سجينهن أيدا كأنه أدل كين برسين ميجو أتوه كالكادو كو بدل محباني مصيبة هنا تنين تبريت تنيستوع سيسك حتى أيون تتلي أبونو بعنا هين قررت أكن كين برسين أتوه كلي تاليا كي جبوتيه حكومته فنت مجوا دول شيء تلوك بتنيه توه جراك أرح دق دوده هنيان أيدا كان أكني أتوه كل جرتكوت عنده سعلا هنويا كمندان بغور وعيس أكني كتبات حمية أسوكي مجلاني عليه كنيسة تليه أبن. Cette formation spécialisée va renforcer de manière considérable تأيدك كان يمدت اللي هي إدقاء عكوكي تامه أسنتنا هوادلو إدي أبهينهن مرهنكيه مقوادلو كدتو دي الليلي تنها بدل مراكب مكساهي مرلا سدوه أباناهن إجحلو هوادلو كدتو دي الليلي تما أيدك كان أي بدي سايد حيري هوادلو كادو تكهتن تامومي عصباء فوحا بحسيسونه أبنت السنين مكوكا كادونا أرح دقيس وهيان أيدكا كان أكيني إيطاليا كي جبوتي فنتا بدي سايد حيري تدومهتني ملكادونا عند فيليهم فانتاو كيني تنما بارو فنتني مي إيطاليا كاكوسيت ملاكا إيزابيلا ترينتا تاكيلي تهات نيلوكو تنجل هي كدا قدا كيني كيتي هيغا سماي أتوهل كادونا تا أيدكا كان أرح دقوهو دايكي كي داريكي كينكي عقل يكي مرها كل سا اللي قدا أقحساه إدقاء إكي هوادلو وغاردكوتوكو تا أيدكا كان إدي أبك سوغينين المريكادونا توهوك إلا حبلو ويبدي سايه دحيري عند في باسيسونه قلقلوه كيني ينيني مي تا أيدكا كان كادو يستفيدونه وتوهتو عند فيلو كيني كادونا إدي أنجليلو نمو ملاكتنا إليزابيث ترينتا أكن كتبا أتحمية إيطاليا كوشيت ملاكاسو نيل على كدياب تيميه إيطاليا كي جبوتي حكومة فنت مجو وادول شيء تلو كبتنيه مدي بدي سايه دحيره عنده وادول ينيه فانتارو عند في باس سنم تردميه تم ملاك كاسموكو أرح دقو دوده هنيه أيدا كان كني بدأ شيء هندقو جلانيك سيتليه أبن. In favore della Guardia Costiera Djiboutiana. أفريقيا هجاسل بدي سايه دحيره كل سبهته قدم أكهنينج اللي جيبوتيكي غارديكوت دلوكو لنهن أفانتارو كادو عند فيله إدقا إكهوادو كادو نتا أيدكا كاناي نيفكونه يهتوغو حتكي بدكا سايد حيري وجه تحتنم كادونا معقر الاتكوه كادتو ديكني الليمي يكيتوكو جيبوتيكي إيطاليا فنت عند فيلهن أفانتارويان مجو وادلويو جيبوتي كادونا أرحيه إيطاليا حكومتها اللي كبوكو جيبوتيل تكيتان تاموميتوه مدر وادو تكويو ركيبو ديسني وادو تكويو بدي سايد حيري تكو إنكي كادونا عند فيله توهل كادو أوليه إنما بارو فنتينيهم فانتارو كادونا مدروفه أساناه كل سأباسي ساناه فرق هانا مهنيا أكيني لنمويو وتكلي غاردكوتو سعولتي تحت كادونا تعفى إذا عدم عقو غريسي هايتي يانكي كل سالي قدا أكيني غحسماي هايدكا كان كادونا إدي أبانا هنين غاردكوت إده توقو حتكي تو وادول كادونا إدقا إكو رعستانا هي كادونا أبينت إلا سن قررت كادونا نغاي دحرسانا فردين تمكني كادو كن اللي فرمم Di fornire un contributo alle autorità di governo nel settore della sicurezza e del controllo del territorio. أتوكل كادو حقلتم اللحبه من رأيتو كي من صفتي أكني ملاكي يمه نهراك تدعى لكو بدي سايه دحير عن رفي باسيسونه أتمكن التاليها عندي قرتكوتو تبك سكتيتنيستان أيدكا كان كدتو جي اللي أكني عدو جميع شهني هنداقل أوريجيلاني نهلي أندبلي. Je suis très heureux de me retrouver parmi vous aujourd'hui à l'occasion de la cérémonie de clôture des formations sur la boarding VPSS. تكلتا أيدكا كاني عفايدايا تليان نيك غارديغوت إدت أبتهيت أنجلم يول أو كدتيا تا أيدكا كان مرسي فنتيان فانتارو عند في ليمي السماعي في روكو إيطاليا كوشيت ملاكا فوحد كاكتنهتان إرغا مع الروكو إدي إتحدوري تو بدي سايد حيري هو دلو أرحيه بدي سايد حيري كل سأبسي سانم يدوميهن أيدكا كانايا تنها بدي وادل كادو نما بارو فنتا ستلوك أبيت دابي سهيان أيدكا كان أكيني
nibado استراتيجي ودلو معي فرطاني حسب بداية هندية بداية كانال دي سويز فنال مغلال رعتا تحكادو كدا سامي اللي مغو ودلويو ودفلي مدرو ددلي ودلو كدا أتود علي تو كما كعوكو ندولتا بدي سايه دحيري عند في بحسيسونه ما قلتن أجحلو كني أبانا ما يتكل أيدكا كان يتوي إيطاليا كا تنيتن تمتيتن أمديجيتي قردكوت إدت أبتو إتهيا كادو نما قوادلو بدي سايه دحيري كل سابحسيسونه كدا تدعي كني أللمو أتوكل قطار رسيلا وكو ينهي نداغو تقحا اتكاقات عندك حنقر دلايته إنو يا جنغال زكريا شيك إبراهيم أساكونا شيك عثمان قسلتنا أها فرنساوي عندي سعلها إنو يا إري قرنزت أنقروا أكين اللي يلم فرنساوي عندي جنغال إري قرنز توكي اللي فيه ينكي العرم عقرايو عندي سعولتكاها أبتيه تو أرحي كلنا وقت جامع موسى أكيني أقات عندك تنا بروتوكول سعلها إنو يا أكيني أتوه كالكادو كما قصعول تكينيكاها أقرايتمي كولنيل داهر حسن أبدي دئد تنيستان سعول تكيني عرمي أقرايوكاها أبتم توه قمدال أقات عندك حنقر دلايتو هان جنغال زكريا شيك إبراهيم أنقروا أكيني ليه يلي ما فرنساوي عنده دي تمكن بلو هايتانا ما فرنساوي عنده جنغال هنويا أرنز أكيني يه أتمسى على السلامة يدبيك جمد الله أنقر وديكك أجت عندك حنقر دليته إنه يمسك دلي جنغال زكريا شيك إبراهيم أكين اللي هي ألم أتوكل لنا مدة كوسيتكي عندي وادل كنت تزقلي كل ساعة اللي بس يسونو عن أقول بوستني هيتو كالكادوك مجوادلو نمدة سيت اللي هي بتثني تنتامك أمو قحسكني أبيني وريه أجت عندي وقتها هني هنداغو يو أجت عندي عندانيتا أرحيتا متيني يهتو عندانيتا معرلي أيدكا كان شيخ عثمان قصلو متبنوكي حربي مقداها أكراروكي مكنيه بريتو فانتينال مقاعسين أستدعي استاهنيهم فانتينال أكن كينيك أبك سوغيني ميجي تو أيدكا كان كيل حبوتو مكتيني ميهي عفايدا أكن تمكل يليني ميليتير بريتو كينيت أبكا سوغين مالحنال سيهي أجيدي عرمعيهين هيان أيدكا كنا رتلي مدت لي هي أكينت أبين أرحيه ميليتير حربي وادلو يو حربي مكنيه وادلو يو نحكادوكو مجو وادلو أكيني أيدكا كان كيني تبك أسوجين ميجي أتما أيدكا كان كل حبوتو مكتين ميه عفوا أيدكني جنغال عندك يحنك دلايتو هنويا جنغال الزكريا أهجبا كتما عفوا أيدكا أتيك ميجي توكل كادوك مالحنال سا أيدكا كان الدبق سوجيني هنا عندي كادوكو قالوا أكيني مكلا أكلي هيتو كادوكو تما إذا كانت ينقلني مه سمعه وركته مكلا أكيني كادوكو أبي اللونمو أتوكل كونيل داهر حسن أبدي أكني كتبة تحمية أتمكن عسبيه ميليتر عندتي حليه ينهي عمراني تتبق سجنيه أيدك كان منقوله ينهي يقتل تنين أكن كادو كل يابمية يسيه ينهي عند محمد سيت اللي أبن. Inauguré ce matin, jeudi 1er août 2019. أسا كتكل إكاه ما قلنا ميتو عن تبق سنين أيدك كان كل حبط اللي مكن عفايدا أكني
mangogoro yana idaka kana mitibanu adule kulse iyake informatiki kadde ilsigidari ke mekanik oto okini barsaka sugnemiye malhnalsi igidekini tama idaka kan akini garaka sugemi bolki kotonki lihya ke stagiaire akini detengelem general ke teknik ya kulsa kusugiyan idaka kana tuga hadiki maamit habehi bolu ma taman ke malhna purso akini kadu faidaka korobte mkini iyemne formation ke da kan yamageni mekini abto tawaya ande ekini arhat haytaymitu hinki ande ki diga xaagida kulsa abaasisono okini mityabe atokil kaadu ku magusulti akini ande afakatuna yabtimi usuna binihini ya balkaadu ku muhammad xumad kinni hili anda bilim كولونيل محمد بركت تو كوميسيون سيتي ارتيري كي سال حاجتي متوكلي ابين يابن حركه تماتا سيتي فقط ارتيري فقط انجلمي لباتنا كي بحر استاجيريه تو كلكادو نما يكي همركن ويمكن متيابي قال حقلتين سيتي تكنيك وجيتاملا كولونيل ادن محمد اكن كو بين يابلا افرغروهن tan examar hatta inekini iyemi infrastructure ke provisionnement wadulu taban ke marxiya ke hamaraka taban ke fariya ke hamarakini geete mesido ke hamarakini waytem kin yabe توكل كار حقلتي كوماندون ادن عبد الرحمن ايتو هو انفورماتيك بيروتيك ودلو غار كوريغت مكاسو غابي يا بلا لباتنا كفريه كي همركا نمايكن ويمتكن يابم الا حبو كوماندون عبدي حوش فرح اكن كادو يابتميه من التاريخ سدون كنا ما يكيه مركاتون نحكاد لباتنا كيما الحين يكيه مركني برمي جيتم تكني يا بمية كونو يكيه مركني برمي أو يتم تكني ورسمه إلا حبوه تما يدك كنا يتونا محنار سيجرك سجيه يا كا جيه أنا مراهن كي كني سمع وراكيد كي قولون أحو أكني أبيني ميت ما كفو حد جت مكتمي عندك فايدة تام مسؤولين كني كما قولون كي أحوان كي كني كنه أبتمه أتوكل إذا كان الدبكة سجى مرها قولوا متي أي حين يهتون نكادك مجمرها إذا كانت ينقلين مسمعه وراكت مكليني كي جمد لا عند السعول تفوح على من جوجره ينهي قدتي أكني تترسني تقريرك كياي عدو فرض وقتها نهنداغو أكني لكن أتنمي عدو فرض اللحكي حرم الدرتينو عند في باسي سلام تردمي ملك أكعسموكو بعريكي لحيد الريه وزارة تاي أوروبا هنكتينو كي بعرا بفنا الآسي تلوكبيت وادو الفرما أكني تكي أتمتى مها ما يفكاني أبونه فردين تام الملاكي مكوه ولا لينيه تنحكادو كبينة تومكو اللي حلسونو جعنا هنين أقريتي أكني دي بوستينيم
توت بعرابة مدت لي أيدك كان حور كي لحي دريه وادل أبانم عمودي تنتي دبو ستانم فردينتا أكني من أسيتجينيه بريتوي مكناية معاني كي نيجابلو سانم بعرابها يحين فردينتا تنسامي أكني مي عدوش دلوقتي نحدكو بسه هيتنسين لراعي كادو كونسير جونالا isi programmata andafe kahtahim tuhu buure xaagidi dogagsi heniki wo saranaha taamita ya marais intika sini hi xeni midkaad bisoh yahay mara takinin taysehi wolshin amballah أتوكل إفاهو أوليتي يابيه أبيه يابل حوركي لحيدره حاجد عن رفي باسيسونه أساكنا بعرب الليه مقوم الفرما هينم عدوش يسهيني هنداغو محمد حمدك سيت الليه أبن. Projet très important qui vise à, comme son nom l'indique, فهو مدركتو كلا بيهن يا بلا فهو سعرتو هساو كدا مشروعيتك كلي اكني كحاجتنا ما غربود دحيري كي دوبال حاجه دوغي تعمل عندنا في بحث هو ركاكل بستان تي قدام مانغو هو دوالي اللي اسهن غربو ديسانا فدمتا غمسانا فدمتا متكن يا بيمي اكال كساكونا يبولينا ايدا كانتو حتى كبيرا ساكو أرحت أكني أهنا ما حسلون كني يمي توهنكي غربو دحيري كي دوبالي ديسانم كي غمسانم فدم تامت اكني يابميه تويار توركا كاي وادلو افاور حتى تمكنا اكني ايم أتوكل أجتك تنك دكرسيدا وكو تاني ما أجتك يبيكو عصوه دكون إثيوبيا ها دكون اللي يبيكو عصوه وادو الحرسية لونه دير دوا فناها هاي سيتي أتمكن كهبول هاي تانيناها أجتك يبيكو عصوه دكون أكني دير دوا فناها هاي سيتي مي وكله يبيكو عصوه فيدراسيونه سعلها إنوبيا سليمان أكني كنا وكل السمية أتوكل لقو فيني هني نكل وقاس أكني أنقروا ليه يلم مصطفى محمد إبراهيمي وقاسها إنوبيا كني أنقروا ليه يلين مية كونسيلي كاتونا دري دوك أدم موسى كونسيلي رأى إيا أكني كادو كانقروا تونا ليه يلين ما توكل تمدو كنا عقلونه قبوتيها قتينا لمراي دري دول جيتي ما إنكي كندوغا جيتي ما ناها أكيني سولانا فردين تاميتيا أكني كادو كونسيل إسرمية فردين تامل كين كلسونه أدم موسى كونسيلي هنوبيا دوغا كيني كريم أكني عدوش رسيلا غوكو اللي حبوتو تاني ما يصدقا أكني عمر دبر أهبوره مرح توقع إتكاتونا مهدي عمر دبر يكن سايبره هنو وتا بركة وايتين تامها جوية هل صدموي إلا تساكو بركة توعيه من دبنا بركة وايتين تام أكني سيء شدقني مية التمساي مع عنده توقع إتكي بكدوس حافظ حلتها عندين بجامكني التوعيه تنستان ساكو بركة لكو توعمية تتجي تتبلها هنا يا مري صدون كي كانوا يو ملح لباتنا كي ملحيني لحتان كيتي هنا ما يكادو تتبرها نبره توقع إتكي ملحنا طبعا كي ملحيني بحر طبعا كي كانوا لحتماي لحتان كي سدوحو تاغريني أكني سين الإسرانا رسيل أقولكو علان داقول تبينه علان داقول عنديات جيتي متما أوروبا هنكتينوكي إيطاليا دبومري حاجة حل جيونه مريت توسيتها كركا أكنجر اللي جمسونه بعناهن أجري توجه هاي تمال أكن سيتا جينمية شهنين داعو محمد الشخصية اللي أبين. باكيت ليان دولة دبومري أيامها بدل إن إياه وقتها حاجة لكني إتنجي فرمهين ما تم أمري بولكي مروتم كبها هي أمريات اللي أنا كبت إذا هي أمري بليك كما دلا عندي مركب كني كن إتى كرسين هي ما تهبط حد ما دحر السحتن عندي إكنوكو تمام ركاس الدم تكحتنا جدي كني فرنسا فنروب اللون موجود ويتنجي فرمه هي اللي يتلي يقرأ كني لونم تمام أمراي كل بعرفنا كني جر لونم تنجر أوروبا
كتاتك سكتيني تين دقيقة ما قدرت نكيا ديها علوكني كتاتيني كل سنة قد دقيقة واني كرعتيتني دولار حبا سيني كناها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته